هو ياسر عرفات، المقاومه، الفتح، كل شيء هو اللي كان جامعهم، صح ولا اخويا سعد؟ صح ولا قول لي يا اخي لا هو اكبر من اخويا ودانا سعد، في صلي على النبي. كان اسمعني اخويا سعد، انت تعتبر واحد فلسطيني، انت تعتبرني، اسمعني اخويا سعد، انت تعتبرني واحد تاع الشارع وما فاهم والو. انا اليوم نجاوب اخويا سعد. ياسر عرفات كانت تعمل مقاومه عمليات، وكان يقول لهم اوكي ونوضي ندد غدوه من ذاك، صح ولا لا؟ لا يا اخويا سعد، ما تغير الموقف ولا لو سمحت اخويا سعد. تريد اقول لك نعم وهو لا. لا يا اخوي، المهم تمام. خويا مو تفضل اختي العزيزه. دابا نتايا غادي تقول لنا المغرب مطبع وياسر عرفات ماشي مطبع، مراته يهوديه، خلينا على مسيري غني وصافي نساو يا اختي غني جاوبيني. انا اختي المهره ممكن نحكي معك لو سمحتي؟ يا والله العظيم راك خويا، انا راني وليت تعز علي عندك تمشي. انت درتي مداخله وكنت نتمنى منك ومن ولد العاصمه تقولوا ما عادش تجيبوا موضوع الجماجم ممنوع. كنت يا مو راجل الله يهديك يا اخي. يا مو اليوم مهره باقي انا معي 15 دقيقه، خلونا نغني فيها. اسالكم بالله دائما خلي الجوهره تكمل وولد العاصمه يغني. يا اخي موكو كانوا عندك الودنين ديك الساعه، انت راك كنتي مألم وانا قلت ليه ناشدتك بالله صافي. ولكن انا كنتمنى الاخوه الجزائريين يكونوا بحالك حقانيين، ما يبقاش احنا بنادم ملي كيقولنا شي كلمه حقيقيه والله حتى كنتحملوها بصدر. اختي المهره، كل واحد يحب الملك ديالو، كل واحد يحب رئيسه، نورمال اختي، عادي، حقك هذا. انت دافع على الوطن ديالك، هذا الشعور ديالك فوق طاقتك ثاني. يا مو لا عندنا تبوس اليدين، انا كون لقيتو قدامي نبوس له الرجلين. انا راه كيقلقني اللي كيسب وكيكذب. اصبروا اقول لكم ربع ساعه اريد من كل شخص مشاركه فنيه او حكم او شيء، وحبذا لو تكون فنيه، اغنيه او موال او اي حاجه. صح، كلهم يغنوا اخويا، انا نغني اخويا سعد، وصحابهم يغنوا ثاني. انت غني انت حاجه هم يغنوا يبعدوني يغنوا. ها هم ثاني يغنوا. انت قلنا حاجه فلسطينيه يا اخي. طيب لا اسمعني، انا نغني لك دحمان الحراشي اللي كتحبوا انت. هاتها والله احلى واحد هذا دحمان، والله اموت فيه، والله اموت فيه انا. اسمع، احنا في الغربه اخويا اسعد واحنا عرب. لا هات قول يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي. سمعت هذه؟ ايوه سمعتها عجيبه هذه والله ما عندي في الغنى اخويا سعد. تحياتي لاخونا المغاربه كلهم. تحياتي لك، مع السلامه. دخلت معاكم اخونا الجميع. ممكن طيب لحظة لو كان أنا يا أخي لحظة يا أبو ياسين، يا مو نزلني نزل والله ما. طيب لحظة، هذا المشكلة أنك لا تعرف لا تنزل ولا تطلع. خلوني أخذ الجوهرة لأنه أنا قطعتها مرتين للأمانة، خلوها تأخذ دورها وبعدين أخذ من كل واحد منكم كذا مستملحة جميلة قبل أن نغادر. الجوهرة. السلام عليكم، تحياكم الله. الصوت واضح؟ أي جدا واضح. طيب يا اسعد، اليوم الله يلا خليني نبارك لراسي والمغاربه كاملين هذا الترأس نتاع المغرب لحقوق الانسان، مجلس حقوق الانسان، واللي استضاف بمناسبه ثوره الملك والشعب اللي هي مناسبه عزيزه على قلوبنا. وبهذه المناسبه جلاله الملك الله ينصرو عفى على اكثر. اختي جوهره، راه ماشي ثوره الملك والشعب اليوم، ذكرى تقديم وثيقة الاستقلال، مطالبة بالاستقلال. غلط سمحي لي، ذكرى تقديم وثيقة الاستقلال. فبهذه المناسبة يا أسعد، جلالة الملك عفى على أكثر من 1000 شخص من السجون. هذا اللي كانت تقول لك اليوم بهذه المناسبة هذه، الحمد لله. عفى عن كم؟ 1000 شخص. 1000 شخص؟ ايه 1000 شخص. صح، ف1000 شخص. ودائما في مناسبات وطنيه واعياد وطنيه كما هكا يكون عفو ملكي. هذا من رحمه جلاله الملك، الله ينصره ويطول في عمره. فاللي بغيت نقول، نتمنى انه المغرب يثير بزاف نتاع النقاط اللي من بينها، ولا يحل بزاف نتاع الملفات اللي من بينها حقوق المغاربه المطرودين سنه 75 اللي كانوا في المسيره السوداء، واللي من بينهم امي. انا عايزه ذهب امي يرجع يا اسعد.
كم يا مظلومين. ايه صح والله، لو الاملاك اللي راحت من الناس وبزاف نتاع الامور اللي نتمنى انه فعلا المغرب يفتح هذا الملف هذا. وثاني حقوق المغاربه المحتجزين اللي راهم في البوليزاريو، خاص هذا الملف عاوتاني يتفتح. وحق بغيت نفهم انا واحد حاجه مازال ما قديتش نفهمها لحد الان يا اسعد. الجزائريين اللي علاش ممنوعين من دخول تندوف؟ علاش؟ هذه انا باغي نفهمها. قال لي جزائريين انهم يدخلون عادي. لا يا اسعد والله ما يدخل. منطقه الحماده بالضبط وين يتواجدوا البوليزاريو، نتحداه اي واحد يطلع عندك هنا يقول لك ندخل، والله ما يدخل. البوليزاريو يحوس كيما يبغي، كي تلحقي الحماده والله ما يدخل، والله ما يدخل، سواء اذا كان عنده ترخيص من السلطات خاصو يقدم علاش باغي يدخل تما لاي غرض لاي سبب، دواعي امنيه ومنا عادي قد يدخل، اقسم بالله. الله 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 الله. وهي بلادهم. اي وهي بلادهم ممنوع يدخلها. اي واحد اذا كان معنا مو هنا راه يقولها لك ياكدها لك، ممنوع يدخلها المنطقه اللي فيها البوليزاريو. اما البوليزاريو يحوس كما بغى. انا طيش. ايه. وثاني حقوق بنو جلدتي اللي في القبائل، مساكن الممارسات اللا انسانيه والانتهاكات اللي في حقوقهم، نتمنى ثاني هذا الملف يتفعل. وحقوق واحد الحاجه اللي عاوتاني يا اسعد اللي خطيره بزاف، ربما بزاف تاع الناس ما عارفينهاش، حقوق تاع الاولياء اباء والزوجات نتاع المعارضين الجزائريين. فكي تكوني في الجزائر وتبغي تعبري على الراي نتاعك، اذا كنتي داخل الجزائر اكيد راح هما ياخذوا حقهم منك، ولكن اذا كنت برا الجزائر وانت تعبر على الراي نتاعك ياخذوا الاب ولا الام ولا الاب ولا الام ولا الزوجه. شفت هذه خطيره هذه. ايه شفنا والله الا زوجة معارض داوها للسجن وهي حامل مسكينه، ما رحموهاش مشاو بها فقط لان زوجها معارض برا الجزائر. وبغينا عاوتاني يتعدل قانون العنف ضد النساء، لانه في الجزائر لم يعدل منذ نشأته. في سنة 1966 وقعت عليه بعض التعديلات البسيطة في 2015. من ثم انت تطالبي المغرب ان يفعل هذه كلها؟ ايه نتمنى والله لو الام ديالي راها تتفرج معنا في اللايف من مدينه وجده نقولها ابشري يا امي، النظام الجزائري اللي بكاك النظام المغربي ان شاء الله هو اللي غيمسح دموعك ويجيب لك حقك وحق هذوك الناس اللي انطردوا سنه 1500 في سنه 75 ان شاء الله يا ربي. ايه ان شاء الله يا رب. ابشروا ان شاء الله غادي يكون الخير في هذا الملف. انا على يقين، عندي ثقه في المغرب. تحياتي للوالده. شكرا لك اخي اسعد، بارك الله فيك. تحياتي، شكرا لك، مع السلامه. أريد إنهاء حتى أنزل يا أسعد. يلا هات هات يا سمعنا صوتك الشجي الجميل المؤثر الذي يخلي الواحد كذا يلبلب. قبل أن يعني أسمعك صوتي أقول الأخت المهرة، نحن في حاجة للمغرب لقانون يحمي الرجال، وإلا فإن الإفراط في حقوق المرأة تسبب لنا أكثر من 800 حالة طلاق يوميا في المغرب. نعيش وضعا كارثيا. فمفهوم حقوق الإنسان لابد أن يتماشى مع حقوق المرأة، أن يتماشى مع ثقافتنا وديننا، وإلا فإن منح الحقوق لمن هو غير مؤهل لفهمها قد يأتي بنتائج عكسية. وما حصل لنا مع مدونة حقوق المرأة والنتائج السلبية، حيث أن نسب الطلاق تضاعفت وأصبحت عندنا نسب لم تكن أبدا في تاريخ المملكة المغربية، أكثر من 800 حالة طلاق يوميا. لابد أن نتريث 800 في اليوم يوميا. نعم يا رجل. إيه نعم، هذه إحصائية الدولة. لذلك 800 حالة طلاق في اليوم. أنا لا أريد أن أفتح هذا الجرح يا أسعد. كم حالة زواج أصلا؟ كم يتزوج في اليوم؟ نعم. أنا لا أريد فتح هذا الملف، لأن ربما المهرة والجوهر يضعون عني بلوك الآن وأنا أتكلم. الرجال يا أسعد لابد أن يطالبوا بحقوقهم الآن في المغرب، ليس النساء. اليوم هذا موضوع آخر نناقشه إن شاء الله في يوم ثاني. سمعنا. نعم. النقطة الثانية، الأخ الذي نزل حول الجماجم، أقول له أنا أتعهد إليك أن لا أتكلم عن جماجم الأموات ما دمت لا تؤيد قتل الأحياء في المغرب بدعمك للصحراء، تقسيم الصحراء المغربية. ما دمتم تلغون حتى في نسب الحسن الثاني رحمه الله، فانتظروا منا الأسوأ. ترى كن معك صريح. ما دام الجزائر يطلع قالت لا المهرة. نعم، ما دام يتكلمون في أعراضنا وأعراض النساء المغربيات، ويتكلمون في عرض جلالة الملك، ويتكلمون حتى في أبوة الحسن الثاني. شوف المكر. فنعهدك بأننا لن نرحمكم،
وجماجم أجدادكم ليس أعز علينا من عرض من أعراض نسائنا، حتى نكون واضحين معكم، ما نوقع لكم على شيك على بياض. التزموا حدودكم نلتزم حدودنا، وإلا فلو فتحنا عدة ملفات لأوجعناكم أكثر. لكن تذكرة إلى ربكم ولعلهم يرجعون. على العموم هذا هو ما أحب قوله. يلا والله يا أسعد، أنا صراحة كنت أتمنى أن أنشد لك فقط هكذا في اتصال. أنا أكثر ما أحسن أو ما أعتبر نفسي يعني أتقنه هو قراءة القرآن، لكن سأقول لك يعني بعض الأبيات هكذا، وأتمنى من الإخوان يتقبلوا صوتي المزعج. اسمع. من حب في خير الورى من حب في خير الورى محمد طبيب القلوب محمد طبيب القلوب لاح البدر لما صار يا صار لاح البدر لما صار يا صار ويفجي جميع الكروب ويفجي جميع الكروب كم تبقى بعيد يا ترى كم تبقى بعيد يا ترى مقيد بقيد الذنوب مقيد بقيد الذنوب أهل الرشد لا وعالم أهل الرشد لا عالمه لمحاو كل ما أجرموا لمحاو كل ما أجرموا حين وقفوا في باب السلام هنا وقفوا في باب السلام على المصطفى سلموا على المصطفى سلموا. طيب هذا ما عندي أسعد. الله يلعن أو فيك بارك الله فيك. السلام عليكم. أنجرة من ذهب. باقي الشاي. السلام عليكم. والمرة القادمة أفضل أن أرتل قرآنا، فأحب أن من يسجل اللايفات ويتركها في اليوتيوب أن يترك لي تسجيل وأنا أرتل كلام الله عز وجل حتى يبقى لي حجة غدا يوم القيامة، ولا يسجلني وأنا أقول لا موشحات ولا أغاني. تفضل أخي سعد. سيتهمونك بالداعشية إذا قرأت القرآن. السلام عليكم. مرحبا نحن دواعش. إن كان تبني كلام الله عز وجل داعشيا فيعتبرنا دواعش. يا أخي مولود. السلام عليكم. حاجة خفيفة، شوف لي حاجة خفيفة بزاف. نعم، لدي تعقيب ولدي ابتهال ولدي بعض الإنشادات. صافي؟ بعض، خذ واحدة بلاش التعقيب. نعم، تعقيب فقط للتاريخ. محسن فكري مات منتحرا، ألقى بنفسه في الشاحنة. من محسن فكري هذا الشاب اللي في السماك بائع الحوت في الحسيمة، انتحر عندما ألقى بنفسه في الشاحنة، والتشريح الطبي يؤكد هذا والمحكمة أكدت هذا. ثانيا الزفزافي كيف تقول منتحرا وولد العاصمة يقول أن هذا خطأ وقد عوقب صاحب الخطأ؟ لا هو ابن العاصمة لم يقل هذا، لما عبر عن وأحدهم قال هذا الكلام. ليس أبوه تبرأ منهم، أبوه كان رجل تعليم. قال تبرأ من السماك. تبرأ من الحراكيين، قال لهم لا تركبوا على مأساة ابني. نعم، وفعلا لم يسمعوا لقوله ركبوا على مأساة محسن فكري. أما الزفزافي
فقد رفض أن يطلب العفو من الملك، ثم قبل ذلك عندما حكم ب20 سنة رفض أن يستأنف. هذا نعم. خلاص انا ما عاد اريد ارجع على هذا الامور. انا دخلت في الجانب الفني. نقطة أخرى يا أخي أسعد، ذلك الفلسطيني الذي صعد قال مساعدات عسكرية للمغرب لإسرائيل. ليس هناك أي دليل أن المغرب يقدم أو يساعد يعني إسرائيل عسكريا، هذا تجني من ذلك الفلسطيني. إنما من يساعد إسرائيل هو أبو مازن المعروف بتطبيعه وحتى أجور العمال كذا. هذا نعم قضية أخرى. خلاص يا عم مولود بس صافي. لماذا؟ صافي أدرك الوقت عندي. أنا جعلت الفقرة الأخيرة إن شاء الله. أنا أعوضك في اللايف السابق تقول ما تشاء. نعم سمعنا كذا حاجة روحانية. أقوله في الموضوع لدي الشيء الكثير، ولكن إلى مناسبة أخرى إن شاء الله. حاضر. سمعني كذا حاجة روحانية ترطب القلب هكذا. يا بحر فاضلين وتاج واصلين، يا بحر فاضلين وتاج واصلين، يا بحر فاضلين وتاج عادلين، جد لي بواصلين قبل المنية، جد لي بواصلين قبل المنية، حاشاك تغفل عنا وتبخل، يا خير مرسل ارحم سجيا، يا خير مرسل ارحم سجيا. وهذه ابتيالات بيتين فقط. الله من إلى رحمته المفر، ومن إليه يلجأ المضطر، ويا قريب العفو يا مولاه، ويا مغيث كل من دعاه، بك استغثنا يا مغيث الضعفاء، فحسبك أنت يا ربي وكفى. هذا ما لدي. الله يكرمك. ليالي الغربة عندك شيء أخيرة أخي؟ ليالي الغربة مثلا. تحياتي أخي. حاجة فنية لا تعلق على أي شيء. حاجة فنية، وقبلها فيديو هو لمدة 30 ثانية للملك محمد السادس، مباشرة الأغنية. كبر لي الصورة الله يجازيك بخير. طيب مال الصورة ما كتبغيش تقلب؟ اوكي. يمكن لأنه ما عندك المتابعين. لا خلاص. أنا لا. أيوة. هذا سيدي أسعد. هذه زيارة للملك للسجن عكاشة في الدار البيضاء. هنا كيستقبل النزلاء السجناء اللي خداو البراءة ديالهم، وهنا بداية إعادة تأهيلهم مع المجتمع. هنا كيسلمهم مفاتيح، كيسلمهم مفاتيح ديال اش كيقولوا لهم فاش كيحملوا البضائع، دراجات لحمل البضائع باش يبداو حياتهم من جديد. ولكن ماشي هذا هو المهم. شوف المهم هنا في هذه اللقطة هذه ديال حاجب صاحب الجلالة، أو هذا هو المكلف بالتشريفات والأوسمة. شوف واحد اللقطة غتوقع عليه هنا مع الملك محمد السادس حتى تعرف هذا الرجل. بسم الله. هانت هنا التسليم. يعكس العمل الدؤوب بمؤسسة محمد السادس. هنا لاحظ الحاجب، شوف كيفاش كيمسك السجناء اللي كانوا سجناء، شوف كيفاش كيمسك بيديه. شوف غير انسى الملك، شوف الحاجب، شوف كيف يفعل بيديه. شوف كيف يشدهم يعني بطريقة شوية ليست جميلة. شوف كيشدوا
وزراء المؤسسات. ليست شوف هنا واحد جميلة. النظرة الملك، شوف النظرة الملك ها هي غتعاود لوحدها لما شدهم. شوف النظرة الملك، شوف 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 عمادة استراتيجية. من بعد النظرة خلاص غيرجع للوراء، يده ستنزل، ما غيبقاش يلمس مازال السجناء من بعد. بعد إطلاق يعني قالوا لا تلمسهم، خليهم حرين يبوسوني وهم انا ما خايفش منهم. نعاود اللقطة لا لا لا، واضحة واضحة واضحة. خفيفة. شوف مع هذا صاحب الأسود، شوف كيفاش كيشدهم. قبلهم كان كيشدهم واحد واحد. ايوه شوف ايوه نظرة صح. الملك عمادة استراتيجية المندرجة. هي غتعاود بوحدها. شوف نضرب لي نظرة وحدة خلاص. واكيد غيرجع قال له للوراء. كلمه، اكيد قال له شيء. شافي شوفها خلاص رجع للوراء، يده صافي. الان كيسلموا عليه بطريقه عاديه، اللي حب يبوس لي كتفو، اللي حب يبوس لي يدو، ما عندناش مشكل. دون تجدد ما شاء نحيدوا الله. الكاميرا ونمشيو نغنيو اخويا اسعد شويه. غني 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 غني. به المؤسسة الإسلامية. الاغنيه السي اسعد عندها قصه. قول. قصه الاغنيه السي اسعد هي كانت لما الملك الحسن الثاني رحمه الله عليه قام بخطاب الرعب. خطاب الرعب هو خطاب الذي كفر فيه الخميني لا عقلتي، وهو نفسه في نفس الخطاب تم وصف البعض بالاوباش، الاوباش الذين يعتمدون على السرقه. في نفس الخطاب، في نفس الخطاب. نعم هذاك في نفس الخطاب. كان ديك الساعه في قمه العصبيه الملك محمد الملك كان حسن معصب، دقهم كلهم. ذاك اليوم لا دق الاوباش والشيعه والكل. وكل يعني قال بالاوباش الذين يعيشون على السرقه سواء في شمال المغرب وحتى في مراكش، حيث قال مراكش التي احبها لن ازورها منذ اليوم حتى يرجعوا عن غيهم. كانوا يحبوا مراكش حيث كان عنده مشكل ديال الحساسيه، يعني كان عنده مشكل ربو. نعم. فكان يحب ان يذهب الى مراكش وافرا كثيرا. من بعد طيب ما دخل الاغنيه في هذا الخطاب؟ الاغنيه هنا من بعد الملك الحسن لان قلبه وقرر ان يزور مراكش. فرح المراكشيون ان الحسن الثاني رضي الله عنهم، وقام يعني المغني الكبير المغربي المراكشي رحمه الله عليه حميد الزاهر وقام باغنيه بهذه المناسبه، مناسبه زياره الملك. هات قولها. واخا. مراكش يا سيدي كله فرح ليك، مراكش يا سيدي كله يسف ليك، بقدمك يا البطل يا الحسن الثاني، بقدمك يا البطل يا الحسن الثاني. مراكش يا سيدي كله فرح ليك، مراكش فرحان كيغني الحان بقدم مولاي الحسن. مراكش فرحان كيغني الحان بقدم مولاي الحسن. الطيار على الغصان قالوا كلهم راه توحشناك مدة ما شفناك يا مولاي الحسن. الطيار على الغصان قالوا كلهم راه توحشناك مدة ما شفناك يا مولاي الحسن. مراكش يا سيدي كله فرح ليك، لا شاب القفطان لا تشوفها بالدار خارجة وتشوف السلطان. لا شاب القفطان لا تشوفها بالدار خارجة وتشوف السلطان. الطيار على الغصان قالوا كلهم راه توحشناك مدة ما شفناك يا مولاي الحسن. الطيار على الغصان قالوا كلهم راه توحشناك مدة ما شفناك يا مولاي الحسن. مراكش يا سيدي كله فرح ليك. السي اسعد حتى الرئيس عجبتني هذا الرئيس عبد المجيد تبون حتى هو داروا لي اغنيه. شابيلو هذا شاب مشهور جزائري عمل اغنيه لرئيس تبون قال فيها، هذا مشهور كان كيغني شابيلو عندنا في المغرب، كيغني في فرنسا، كيغني في الجزائر. ايش قال؟ راني مغبون ذهبية تبون. راني مغبون. لا مو معقولة، لحظة والله يا اخي غنى لي اغنيه جميله فرح بها تبون كثيرا. عيد راني مغبون دار فيها تبون. ذهبية تبون راني مغبون وقال لي تبون. اسعد رئيس عبد المجيد تبون فرح بها كثيرا لدرجه انه دخل السجن. غنيها مرة ثانية الله يرحمك الواد يقولها. راني مغبون ذهبية تبون. راني مغبون
يقولوا لي تبون اسمع. رئيس تبون فرح بالاغنيه كثيرا لدرجه انه امر بان يكرم صاحبها ويدخل الى السجن. والله يا اخي ادخله الى السجن، والجزائريين يكتبوني. حبسوه يا الجوهره، دخلوه للسجن ما تسيب. حبسوه مع الاسف. دارها في تبون. ايه اختي جوهره اسمعك المقطع. لا صحيح هذيك الساعه. اسمعك المقطع من اليوتيوب. لا يمكن يقفلوا علينا الجوهره، بس على لسان الاخ كررها اخي يا ليالي، الله يرحم لك الوالدين، كررها مره ثانيه. ما كنتش كنظن انني غنغنيها، ما كنت حفظتها. لا بس هذا الجزئيه، بس قولها وانت مقهور، انا اريدك وانت مقهور. دير هديه تبون راني مغبون، دير هديه تبون وراني مغبون. تعرف واش قصد المغني؟ ليالي الغربة بيقولها بقهر. وكأنه المغني هو اللي يقولها بقهر. تسمع المغني. لا عيدها انت بس على هذه زيدها، الله يرحم لك الوالدين. عيدها يا ليالي الغربة. وراني مغبون، دير هدية تبون راني مغبون، قال هدية تبون راني مغبون، خسر معانا تبون راني مغبون، حقوق الانسان مشات يا تبون يا تبون. يا ربي يبقى في السلطه يا ربي، والله ما كرهت انه الله ينصرو، بغيتو يبقى والله يا اخي بغيتو يبقى في السلطه الجزائر. بغيت لي 20 سنه على حكم نزل بحالي. كتشوفوني بالضحك. اسمع يا اسعد خويا ليالي الغربه المغرب شفتينا بالضحك. والله ليالي الغربه قتلني ضحك. اسمع يا اسعد، اسمع اختي جوهره، وي من فضلك غير في 10 ثواني او اقل. علاش لماذا الجزائر لا تشقليش من لماذا الجزائريون دائما عندهم الشعار 1 2 3 فيفا الجيري، موتوا بغيظكم؟ لان مثلا الى شفنا هذا الشعار كلهم مختلط بحال الهويه الجزائريه. 1 2 3 انجليزي، فيفا اسبانيا، الجيري فرنسيه. اجي للشعار اجي. الله العظيم اليوم هذا بتموتوني يا مغارب. للسيادة، الملك للقيادة، وكلهم باللغة العربية. هذه سألت عليها واحد الجزائري هي مراكش مع أسعد الشرعي باش تكلميني، فهمتي؟ سيري يا بنت موسبير. هذا السؤال سألته لي قال لي مراكش مع أسعد الشرعي. سيري يا بنت موسبير، والله العظيم. اليوم ذبحتوني يا مغاربة، قتلتوني. هذا ليالي الغربة طفحني. ثلاثة يا أسعد، ثلاثة لا تعود. الكلمة إذا انطلقت، إذا خرجت، والسهم إذا رمي، والزمن إذا مضى. ثلاثة. أنا أحييكم كلكم، الله يزوجكم، سامحوني. يعني طولت. نقول المقطع ديالي وسير. ايوه يلا المغاربه اللي حافظ يطلقته هو ويغني، والمره الجايه ان شاء الله عيشي. انت المهره جيبي لنا حاجه كذا من واخ انا غنقول لك. يلا المهم انا بالنسبه ليالي الغربه، راه هذاك المقطع اللي غنى لك ديال حميد الزاهر الله يرحمه، غناته تاريموند البيضاويه، وهي يهوديه مغربيه احسن من نشر التراث المغربي، وهي يعني مغربيه حتى الثماله، يعني كتموت. وتحيه ليها هي من هنا. يا من ملكني عبدا، يا من ملكني عبدا، من غير شنورا، وعلاش قلبك تعدى عنها واجم ورا، وعلاش قلبك تعدى عنها واجم ورا، عذبتني سنين من تواجم ونون، وزدتني فتنا في القلب من عيون، خليتني ما هنا أزرع كأس المنون، وقلبي قد تقدى من شنوى. المهم
تلفت ايوا قالت لي قاده من تاواشي مورا وعلاش قلبك تعدى عنها واجي مورا. وهنا كنصيفط رساله لاخوتي الجزائريين وكنقول اللي كتقولوا الملحون ديالكم يعطاني غير المعنى ديال هاد الشيء اللي قريت دابا، نهديو ليهم الملحون على طبق من فضه. فهمتي؟ طيب لحظة، أنا الأخ هذا ذكرني بمقطع لي في مراكش، خليني أوريكم إياه. هذا مقطع حصد 1,000,000 مشاهدة، 1,000,000. كنت في هذا المكان مع الدكتور المنار السليمي وعمر الجزابري الله يذكرهم بالخير مع هذا الفرقة، اسمعوها. قال مراكشية. اسمع. وقال لهم تبت العشاء بصيراتهم صحراء مغربية وديما مغربية للفيصل عمره ما يكون يا كان عيدها اقول له عيدها. العشاء بشيراتون صحراء مغربية وديما مغربية للفيصل عمره ما يكون. اختمها اخي اسعد، اغنيه الحسن اللي غنيت لك حتى هي بالطريقه المراكشيه ستحبها كثيرا لو شعلتها على اليوتيوب، ما عليهاش كوبيرايت. خليك حتى لا هذه ما عليهاش اي حاجه لاني من قناتي انا، هذه من قناتي حتى انا. ما عليها والو لان الرجل غناها في السبعينات، يعني ما عليهاش. لا يعمل لي مشكله. بنفتح يوم سهره فنيه، معكم كلهم. ستحبها كثيرا. تحياتي لك اخويا اسعد. الجوهره المهره ولد العاصمه مولود ياسين ليالي الغربه. لا استنى دقيقة. هي الأغنية اللي قال لك الأخ ليالي الغربة أنت شابيلو، خاصك تعرف معناها قوي جدا. قال راني مغبون نحشاها لي عمي تبون. تعرف علاش؟ لأنه كي جا تبون يترشح للرئاسة عطاو وعود، ولكن كي